أهلا بحضراتكم مرة تانية ونكمل رحلة الفن المصري من قديم الأزل وأقولك إزاي المصري القديم يعرف الموسيقى من قديمه بسلم موسيقي من خمس درجات ما كانش فيها النص تون وشاهد عليه عدد الخروم اللي موجودة فيه الناي والهارب اللي لقوه فيه الأسار والقثارة أيضا ويعزف المصري يا طيبين في غيطه على الناي ويغني بصوت نبحوه ينده على ليل وعين أشهر قصة حب مصري خلدتها الأغنية يا ليل يا عين كانت نتيجة عشرة ومحبة ما بين النيل وصياد مصري اسمه ليل يا حب حرية من النيل اسمها عين تاخدوا معاها ويفضل أهله ينادوا عليهم يا عين يا ليل ويعرف الإيقاع على الطبلة للحماسة في الحرب والانتصارات العسكرية والانتباه في الاحتفالات الدينية والجنازات وتشريع المتوفي ويسلي نفسه بأصواتها في حياته العادية وفي الأصور والمعابد يحط الهارب آلة موسيقية تعيش وتعزف على أوتار القلب بنظام واضح وتعيش يا منال يا محي الدين تمتعين بعصفك في الأوبرا على آلة مصرية قديمة وتحفظ الكنيسة المصرية الموسيقى المصرية القديمة زي محافظة اللغة القبطية وتستخدمها في الترانيم بمقامات ودرجات ومن هنا كان السبب أن علماء الحملة الفرنسية يضموا لكتابهم وصف مصر مزيكة ترانيم القبطية في الكنايس والأديرة المصرية واحكي لك عن الموالد واحتفالتها في الفن المصري وش الله يا عدرة وش الله يا حسين وش الله يا سيد يا بدوي أيوة الموالد ثقافة مصرية بحتة ملهاش علاقة بالعقيدة ذكر واحتفالات وحلقات توشيح وترانيم وموسيقى شعبية تجسد ملحمة الإنسان في علاقته بالله فن يمكن ما تلاقيهوش في بلاد تانية حرمته والموسيقى الحقيقة طول الوقت كانت متحرمة ما بين شعوب وبلاد باسم الدين والدين منها بريئة طالما الفن راقي يسمو بالروح والوجدان واحكي لك عن زفة الأفراح وتمختارية حلوة يا زينة وينجف بنور يا سيد العرسان فن شعبي يصمت في وش كل محاولات التغريب والتغييب والترهيب أيضا ويقول الفن المصري وتفرج على خروج المحمل بزفة مصرية يودعها كبارات البلد والأمرة والحكام لحد ما تروح كل سنة تغطي الكعبة في موسم الحج حتة جواهر يشتغل عليها الصناعية والأستوات سنة كاملة تبدأ من خروج المحمل كل سنة ويبدأوا في صناعة الكسوة الجديدة بصبر وحب وإيمان ودعوة يا رب بقبل مننا الجهد والفن لجل النبي وتغني أسمهان عليك صلاة الله وسلامه ده محملك رجعت أيامه ويتنادى الفن الشعبي المصري ويوصل للحظة الميلاد وحلقاتك برجلاتك حلقة ذهب في ودناتك وتعرف إن حلقاتك كلمة من مقطعين أصلها مصري قديم حلقة وأصلها هلكة يعني حلقة مدورة تتحط في الودن وتك يعني أداة الملكية في اللغة المصرية القديمة يعني بتاعتك وبرجلاتك كلمة مصرية قديمة من ثلاث نقاطع برج معناها إفرد ولات معناها الساق الرجلين يعني وتك يعني إفرد أو تك يعني بتاعتك معناه إفرد رجليك وكانت بتتغنى من أيام المصريين القدماء للأطفال بمعنى إفرد رجليك لبست الدهب وامتلكت الصحة والعافية مش قلتلك الفن ضارب بجدور ومش أي كلام بيتقال ومش كل من هب ودب ياخدوا مننا وينسبوا لنفسه وحكيلك عن ليالي الطرب في بيوت زمان والحرملك اللي قعدت فيه ألمز يسمعها سي عبد الحمولي وروحي وروحك حبايب من قبل دا العالم والله والتخت اللي هو كلمة أصلها فارسي ومعناها المكان العالي شوية عن الأرض علشان كانت تقعد فيها الفرقة في مكان مخصص وبقى اسمها التخت الشرقي يغني المغني ثلاث وصلات بين كل وصلة والتانية راحة والتقطوقة اللي لازم تعرف فيها أصول التلحين والكتابة والزجل وقواعد نغم المقامات وسلمني على سومة وتقطوقة على بلد المحبوب والديني طال وجدي والبعد كويني وسلام للست مونيرة المهدية وسلام أحجازي وأصمر ملك روحي ويا ماما حلوة وتروح فين ولا فين بين سلاطين الطرب والفن مصري وييجي السيد درويش البحر ويقلب الدنيا بألحانه ويسمع المصريين حلوة الموسيقى في أغاني يا فؤادي ليه بتعشق وفي شرع يمين وأنا هويت وانتهيت وليه بقى لوم العزول ويكافح الاستعمار بالفن المصري ويخلي الناس في الشوارع بيتغني في وش الإنجليز بلادي بلادي لك حبي وفؤادي وأنا المصري كريم العنصرين بنيت المجد بين الإهرامين جدودي أنشأوا العلم العجيب ومجرى النيل في الوادي الخصيب لهم في الدنيا آلاف السنين ويفنى الكون وهم موجودين اسمع يا مصري منك ليه واشتري فنك ومجدك ده أنت الأستاذ والباقي تلمزة في حضرة الفن المصري ويكمل سيم حمد عبد الوهاب المسيرة الموسيقية مع الأصابجي وزكريا أحمد وينقلوا المغنى الحتة تانية مع أصوات الست سومة وعبد الحليم وشدية ونجاة وما يدخلوش على أهلين في العالم العربي ويوسعوا لهم مكان ويحضنوهم ويشهروا كل صوت وموهبة وفن جميل ويخرج الفن مصري بأصوات عربية حبت مصر وعشائتها وصانت جميلها للنهاية صباح ونور الهدى وفريد الأطرش وأسمهان ووردة الجزائرية وفهد بلان ينهر أبيض أصل المغنى في مصر ما كانتش الحقيقة مجرد كان قالة على لحن وصوت يغني الكلام والسلام ده المغنى كان حالة وشجن وتقف أصاد إبداع عبقر التلحين مليغ حمدي الفنان المتواضع اللي ملوش لحن شبه التاني اللي تحس مع لحنه إنه بياخدك لحتة من وجعك لو زعلان وبيرقص معاك من الفرحة لو إنك فرحان يبكيك من عمق اللحن ويسيبك ويمشي ترجمة نانسي قنقر